السلام عليكم الخوت، كي درتو؟ بخير هانيه. اليوم خوت جيناكم بواحد الفيديو جديد من الطبيعه. خرجنا اليوم لواحد الطبيعه زوينه، شو تبارك الله كي دايره. خرجنا نرتاحوا شويه، شو تبارك الله عندهم. وهذا فيديو خفيف ظريف غير باش تشوفوا شويه الطبيعه تاع بلجيك. انا بحال شي فيرما. الراحه لو سيلونس هنايا والله. هذه الطبيعه ديال بروكسل، واحد الجهه سميتها لونيك. خرجنا نضربو فيها دوره، لقينا الطبيعه جميله كما تتشوفوا، الكالم توتال. ايوا خرجنا نرتاحوا شي شويه، نشموا الهواء. عندهم طبيعه زوينه. الهدوء التام. والله على الهدوء، تترتاح النفسيه هنايا قسما بالله. واحد الجو زوين، وفيه واحد الغربي والله العظيم نقي زوين. الصدر تيرتاح والراس تيرتاح، اللي بغى يجي يتكالما يجي هنايا. الهدوء التام. مازال عندهم واحد الجهه لهيها تا تما كالم زوينه. وفي هاد الجهه هادي فين كاينه هاديك الدراهيه تا هي تما الهدوء التام. هاد الفيديو غير خفيف، لقى شحال هادي ما درت لا فيديو لا والو، وهذا درتو غير خفيف باش تشوفوا الطبيعه تاع بروكسل. هادي هي في جنب بروكسل، هذا لا كومون هادي حدا اندرليكت. حقيقه زوينه. طبيعه التام، الهدوء التام. والله الا ترتاح بنادم هنا. شو هاديك غروب الشمس زوينه، ما تتبانش مدرقه بالشجر، زوين. نهبطو لتحت باش نجيبوها نيشان. شوفوا هاديك. الخوت راه شحال هادي ما درت لا فيديو لا والو، راه علين شي شهرين هادي. هو كنت مشغول شويه مع شويه تاع البني وشويه ديال خدامه، راكم عارفين، قابل من هنا قابل من هنايا. ومع الخدمه عاوتاني عندي الخدمه، خرج الصباح ما نجي حتى الليل، نجي مع 12 غير باش نشوف الخدامه شنو داروا وداكشي. علاش ما درتش كاع هاد الفيديو في يوتيوب ولا شي حاجه. واليوم قلت خارج النت تاع انا نرتاح شي شويه من هذا الخدمه ومن هذا الشيء. قلت راه
خرجوا شويه للطبيعه نرتاحوا، او ميم طون نوريوكم الطبيعه تاع بروكسل اللي جايه غير في جنب بروكسل هنايا. هاد البلاصه سميتها لونيك، زوينه عندهم هاد البلاصه. حاولوا نجبدوا شويه على غروب الشمس. راها بروكسل تتبان من لهنايا، راه حنا نيت في بروكسل، راه غير تما لافيل والسلام. راهي واش يبان داكشي مزيان. هاديك هي لافيل اللي لهيها. هو الخوت اللي بغا يرتاح ولا شي حاجه يجي غير لونيك هنايا حدا اندغليكت، بلا ما يبعد يمشي تا شي بلايص بعاد باش يخرج للطبيعه. هي الطبيعه شو تبارك الله قداش. وهنايا بعض المرات تيكونوا خارجين البقر ديالهم وداك الشيء، تكون القضيه زوينه. راه شفتهم قبيلات ليها راه دخلوهم، ولهيها واقيلا كاين شي فيلاج اخر. المهم الطبيعه عندهم زوينه هنايا، اللي بغى يجي يرتاح هنايا. غير الخضوره وكالم، كاينين الطيور تنسمعوا غير الطيور. ومن الاحسن بنادم يجي شويه بالنهار مع ديك جوايه الجوج وداكشي، باش هكاك تيكونوا لي زانيمو خارجين هنايا، العودان وداكشي. لحقاش واحد النهار جيت انا هنايا شفت العودان والبقار، ملي جيت بالنهار مع شي جوايه الجوج هكذاك. المهم ما بين الجوج والربعة بنادم يجي هنايا وغادي تعجبو هاد البلاصه هادي. راهم الضوا بداو تيشعلوا تاع هاد الفيلاج. شو تبارك الله الخوت، شو لا الطبيعة كي دايرة، طبيعة هائلة واعرة. هي راه فين هاديك الدار لهي واحد النهار مشينا لها، عندها تا هي تما دايرة الباربا وداكشي خضر. عندهم طبيعة زوينة. المهم الخوت هاد الفيديو كان غير خفيف على قلوبكم هكاك باش تعرفوا شنو كاين هنايا. الطبيعة ديال بروكسل في على جنب بروكسل، ما بعيداش على بروكسل. راه حنا ديجا في بروكسل، راه هي اندرليكت، وهادي تتسمى لونيك. هذا الفيلاج هذا السيلونس عندهم، الله العظيم السيلونس عداتهم بهاد السيلونس هذا، بهاد الطبيعة هادي. حقيقة طبيعة جميلة اللي عجبني فيها الكالم، وعينك تيرتاحوا هنايا، والهوا ديالها نقي. فرونشمون خيرة هنايا. والخوت كان هذا هو الفيديو. هذه هي الطبيعة اللي حدا اندرليكت.
وهذا هو الفيديو اللي اليوم راه درت لكم فيديو غير خفيف ضرب باش تشوفوا شويه مع الطبيعه وداكشي، وخرجت او ميم طور ارتاح. هذا هو اللي كاين خوت. الله يعاونكم والسلام عليكم. وغادي ندير لكم فيديوهات مزيانين، تنتسنى غير نسالي شي شغل، وان شاء الله غادي نكون معاكم في لي فيديو، غادي تشوفوا كلشي ان شاء الله، دي فيديو جداد واعرين ان شاء الله. وهذا خوت، السلام عليكم، الله يعاونكم.